السلام عليكم خوتنا، صباح الخير عليكم، نهاركم مبروك. Toujours ميكانيكية هوندا chez زكي. خوتنا عندنا السيراطو هادي كيما درت لكم فيديو الخطرة اللي فاتت، هاتا خونا هذاك. هذه ماشية 70,000، ماشية 72. ال problème هذاك اللي فيها قلت لكم راهي فيها la vapeur تطراش. المشكل هذا حبيت برك نشارككم مع شوف vapeur يطرش في الزيت، هاي كيما راك تبان طرش direct في الزيت. طفيها طفيها عبد الرحمن. هذه ان شاء الله حبينا نشاركو فيديو تاعها مع خوتنا. دوكي نفتحو المونتور ان شاء الله ونوريكم problème وراه ونريقليوه كالعادة. حبيت برك نشارك معكم خوتنا الفيديو هذا باش صحاب سيراطو يديروا حسابهم. باقي عندنا بزاف منهم تما، على كل حال مدايرين rendez-vous. شنو هذه هي الاولى اللي جاتنا في عمي حسين، نوجه له تحية بالمناسبة. سيراطو هذه سيراطو خوتنا، ماشي ماشية بزاف، هي ماشية 70,000. دوك ان شاء الله نفتحو الموتور نشوفو la cause وراها، ندير لكم فيديو نكمل لكم عليها ان شاء الله. صبرونا شوية خوتنا صحاب des rendez-vous برك، انا شوية la charge surtout رجال اكسنت هذه. خلينا les deux points على رجال خوتنا، قلنا لكم على رجال l'entretien باه ما يشقاوش لينا الناس من بعيد وما يلقاوناش كيفاش نريقلوهم. نزيدو نعاود لكم ان شاء الله فيديو على السيراطو. بارك الله فيكم، السلام عليكم. السلام عليكم خوتنا، هذه برك حبيت نكمل لكم الفيديو تاع سيراطو 2019 هذيك اللي كانت طرش وتفور. قلت لكم كي نفتحوا الموتور نزيدو نفيدو خوتنا. ديرنا trajet سي عبد الرحمن. شوفوا خوتنا، شوف ال jeu اللي راه في البيستون، شوف اي والله، ها شوف هكذا يبان، ها ان شاء الله يكون يبان هكذا. شوف بيستون، خصنا نديرو الفلاش تشوف طريقه. شوفوا ال gommage تاع البيستون وين راه، ها شوف بيستون لهنا هكذا، normalement راه يبان مليح. ها هنا كيف كيف ال quatre، ها ال quatre كيف كيف، ها وراه الساقمه راه يتبان. D'accord خوتنا، هذا دوك نلقاو فيه les segments مكسرين. حبيت برك نزيد نشارك معكم. ايوه زاد طلع، شوف هذا اللي بزاف، ها شوف segment كاميرا، شوف ها هنا، شوف هذه حبيت نريبوندي لواحد خونا برك كي حطيت الفيديو ما عجبوش الحال، ياك اودي لا لا وكذا وما تفتحش الموتور وما بيها والو السيارة، nettoyer le catalyseur. هذيك خونا retard كون من الاول. شوف déjà وصلنا هنا gommage باش نزيد نوريكم، ها واضح، ها هاو باينة، ها ان شاء الله يكون يبان مليح برك. ها même شوف les cylindres خاوتنا في ال culasse، شوف ال culasse تاعو، شوف كيفاش كانت تطلع، ها كانت غير chambre واحدة برك، كانت غير chambre واحدة، ها هذه برك الان برك كانت تحرك شوية. شوفوا السيلندر هذا، شوف السيلندر هذا، صح بالكش انا ما نوضحش مليح، بالكش امورات، بصح نمدلك انا على كل حال، نمد نعطيك البيت وراه. انا هكذا برك هذه نديرها plaisir كيما نقولوا حنا باش نفيدو خاوتنا، تجيهم الخدمة سهلة، راني نقول فيها ونعاودها برك. هذا مكان هاي خاوتنا، وزيد شوف ال colmatage على كل حال. شوف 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 ال catalyseur تاعو تكسر، شوف هذا nettoyé، شوف كيفاش صرا له catalyseur. ان شاء الله يكون يبان لكم مليح. حتى تشوف la torche، la torche باش تبان مليح، هاوليكم باه يبان لكم مليح خاوتنا. جبت لكم الضوء باش تشوفوا كيفاش تكسر. هذا على كل حال ما بريش الا مولاه nettoyé كذا حابوا يكسروه، هاو يبان مليح ان شاء الله يكون يبان مليح. normalement هكذا يبان لكم مليح، ها هكذا راهو باين، ها تشوفوا كيف راه مكسر الشهادة تاعو هكذا. دوك نزيدو نعاودو نحيو les pistons، نوريكم les segments كيفاش مكسرين هكذا خاوتنا. السلام عليكم. السلام عليكم خاوتنا العزاز غاليين الباهيين، ربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتنا بعد ما فتحنا كيما قلت لكم هذا تاع السيراطو باش نزيد نكمل لكم الفيديو. صح السقمه هذه خاوتنا وين راهي؟ هذه راهي مكسرة، ها. هذه خاوتنا ان شاء الله تكون تبان لكم مليح. ها شوف، هذا طرف ما كاش، ها كيما راهو باين الفوق، ها خرج bavure تاع النار، هاي ليك، d'accord. هذه بعد ما نحينا البيستوات، هذه ثاني كيف كيف، وين النص تاعها؟ لا، هذه نحيتها باش نوريكم. هنا في الشوميزة كاين deuxième ثاني، هاوليك هذه ثاني مكسرة خاوتنا، ها d'accord، فاتها النار parce que طاح ال bloc لهنا، طاحت la coque تاعو لهنا، طاحت بزاف. باش نزيدو نثبتو، شوفوا خاوتنا، انا حطيت لهنا، مسحت شويه، نيطويت. شوفوا لهنا ال segment باش تعرف بلي هذه شوميزه طايحه. لقينا هذه وهذه trois وال quatre بزاف طايحين على الاخرين. حنا دايما segment لهنا خوتنا، كي نديرو لها la jauge، هذه نديرو لها la jauge، نلقيو 15 20. هذه خوتنا، شوف وراه نادير، فهمتوني خوتنا؟ شوفوا لهنا رانا مدايرنا، ما نديرو لا 15 لا 20 لا 30، نديرو الاخرى خلاص. هاي خشينا فيها، هذه هي خشينا فيها، صح. اي والله نديرو لها باش نشوفو، نديرو لها 85 يا سيدي، نديرو لها 90، نديرو لها 95، ها 95 الاخرى خلاص. ان شاء الله تكون تبانكم مليح. هاي تما vide كبير، انا حبيت نبين لكم برك، هذا ما كان. هاي 95 حطوها. شوفوا خوتنا بلي la chemise طاحت، هاي تعقب ريحه، شوف تعقب ريحه. نسقمها برك، مي وحدي برك، c'est pour ça اللي راني هكذا، سامحوني. ان شاء الله باش نوصلكم معلومه برك. هاي تعقب ريحه ال bloc هذا، يعني لازم يجوز لل tour، d'accord خوتنا. ونخدمو STD ان شاء الله، نجيبو له les pistons تاعو segment. انا حبيت برك نشارك معكم المعلومه هذه باش خوتنا تجي يخدم Sportage، كيما فيها Sportage وفيها ال Cerato، وغدو ان شاء الله يزيد يجينا Sportage 2021، هذوك نزيدو نعطيكم la panne تاعو وراهي. وحنا فهمنا خوتنا بلي ال segment تاعو حتى يتكسروا هكذا، ما نقولوا حتى حاجه، نقولوا حاجه اللي شفناها بعينينا هكذا خوتنا. انا حبيت نبين لكم بالك ها vide بلي راهي ال cylindrée طايحه، ها كيما راهي تبان لكم، وال segment هذه مكسره، هاني كنت نوري لهم فيها كلاتها النار، d'accord هكذا خوتنا العزاز. وان شاء الله دوك نعاودو نفينيو فيه، نجيبو la pièce ونعطيكم les références كيما موالفين دايما باش خوتنا ما يتعبوش هكذا. وبارك الله فيكم، السلام عليكم. واش نزيدوهم؟